هاي برونكيول. هذا هو الإبيثيليوم، هاي طبقة الإبيثيليوم بالبرونكيول. أنا رسمة تقريبية للبرونكيول، وهي طبقة الإبيثيليوم الخارجية للبرونكيول. وتحت هاي الطبقة أنا في عندي نيرف. ما شايفين؟ نيرفات، خلينا نحكي هدول نفس الاشي. هون هذا الإبيثيليوم وهنا في نيرفز. هدول النيرف من ضمنهم اشي اسمه كف ريسبتورز. هدول لما يصير في لهم ستيميوليشن بعطوني الكف. ممتاز. طيب بالانفلاميشن لما يصير عندي انفلاميشن بالايرواي، تمام، بصير في عندي ألسر او loss of the epithelium، تمام، بالبرونكيول هاد، تمام. فبصير في اكسبوجر للنيرف اللي تحتيه، تمام. لما يصير في اكسبوجر للنيرف اللي تحتيه ومن ضمن هدول النيرف الكف ريسبتور، فبصير عندي ستيميوليشن للكف ريسبتور اللي تحت الابيثيليوم. فعشان هيك انا اي انفلاميشن بتوقع يكون معاه كف. فهمتوا كيف الباثوفيسيولوجي هذا؟ طيب هسا ايش الاشياء اللي بتعمل لي انفلاميشن؟ خلينا نحكي الاشياء اللي بتعمل انفلاميشن. ازمه، واحد ممكن يحكي الازمه كيف بدها تعمل انفلاميشن. طيب الازمه اصلا اسمها ايزوفينيك برونكايتس او ايزوفينيك برونكيولايتس، تمام. بصير انا في عندي ايزوفيني انفلتريشن مع انفلاميشن بشكل عام. طيب مكتوب بالكتاب انه الازمه عادة بتكون مع children، وهو فعلا الأزمة موضوع mainly بيدياتريك، والchildren معهم أزمة أقل. حتى ب one study the most common cause of chronic cough in children is asthma, and the second most common cause of chronic cough in adults is asthma. فيعني common، very common. مكتوب فيه بالكتاب شيء اسمه كف فاريانت أزمة. كف فاريانت أزمة هي الأزمة اللي بتيجي بدون other symptoms، يعني واحد معاه أزمة بس معاه كف، ما بيجي معاه ديسنيا أو ويزي، تمام. هسا مكتوب كمان بالفيتشر تبعون الأزمة الاشي اسمه ويزي. فهمتكم كيف بصير ويزي بالأزمة؟ إنه بصير عندي برونكو كونستريكشن، تمام، بسبب الاي جي اي انتي بودي اللي بيطلع لي هيستامين. برونكو كونستريكشن يعني ويزي، لانه الهواء لازم يفوت في مكان ضيق، وهذا التربيولنس اللي بصير في الاير فلو هو اللي بيعمل لي صوت الويزي او صوت الصفير. ممتاز. طيب الشغل الثاني اللي ممكن يعمل لي انفلاميشن وبالتالي كف اللي هو السي او بي دي. طيب السي او بي دي مش محتاج احكي كثير، واحد بدخن عمره كبير، تمام. شرحت لكم كيف سي او بي دي يعني كرونيك برونكايتس وذ امفيزيما. والكرونيك برونكايتس والامفيزيما هدول بيعملوا لي انفلاميشن بشكل عام بالاير واي وبيعمل لي كف. طيب ممتاز. الشغله الثالثه اللي بتعمل لي كف اللي هي برونكاكتسس. البرونكاكتسس بيكون الاير واي هيك. طيب خليني ارسم رسمه بسرعه. هيك الاير واي بصير في عندي مالتيبل انفكشن، تمام، نيمونيا على بيرتوسيس اكثر من مره، لحد ما يصير في عندي يعني ضعف بالعضلات اللي هون. لما يصير في ضعف بالعضلات اللي هون بصير في تمدد، العضلات ما بتشتغل منيح، فهيك بصير هيك بصير البرونكيول شكلها متمدده، تمام. ومش بس هيك، الكثرة الانفلاميشن كمان بتخرب لي السيليري ميكانيزم، السيليري كليرنس ميكانيزم اللي كانت بتطلع لي البكتيريا والميوكس وبتخليني اقح، تمام. فبتوقع البرونكياكتسز انضرب الاثنين، السموث ماسل والسيليري ميكانيزم. فعشان السيليري ميكانيزم انضربت فالميوكس بتجمع، فعشان هيك البرونكياكتسز من اهم السيمتوم على الاطلاق انه البيشنت بيكون معه large amount of sputum مع large amount of sputum مع multiple infection وهي الاشياء بشكل عام. ما فهمتوا كيف البرونكيكتسز؟ طيب الشغله الثالثه انه البرونكيكتسز ممكن تعمل هيموبتسز. طب كيف البرونكيكتسز ممكن تعمل هيموبتسز؟ خليني ارسم لكم رسمه. افتح ملف جديد بسرعه. هاي البرونكيول مره ثانيه صار في تمدد عشان البرونكيكتسز صار زي هيك، تمام. هسا صار في انفلاميشن وكبر وضعفت السموث ماسل وضعفت السيليري ميكانيزم. هسا تحت البرونكيول هون في عندي بلاد فيسل، تمام. الانفلاميشن ممكن يوصل ويعدي طبقة الابيثيليوم ويضرب البلاد فيسل ويعمل لي ايروجن اوف ذا بلاد فيسل، فبعطيني هيموبتسيس، تمام.
الشغله كمان اللي حاب احكي لكم اياها، لان كانسر كود كوز كف. الميكانيزم الثاني حكينا عن الميكانيزم الاول انفلاميشن، ازمه، سي او بي دي، واظن اكوت برونكايتس وبرونكايتس. تمام. الشغله الثانيه ممكن تعمل لي كف لان كانسر. هاو لان كانسر كوز كف؟ عن طريق بانه التيومر بيعمل اكتيفيشن اوف ذا كف ريسبتور. ارسم لكم رسمه. تمام. بكون عاده سنترالي لوكيتد اور بروكسيمالي لوكيتد تيومر. هي مثلا تريكيا. شو راضي يرسم؟ هاي التريكيا، هاي مين برونكاس، تو مين برونكاس. طلع لي تيومر هون. تمام. هون بهاي المنطقة بشكل عام بالمين برونكاس في كثير كف ريسبتور، فالتيومر بيعمل لي دايركت ستيميوليشن، دايركت irritant اوف ذا كف ريسبتور، فبعطيني كف. بس هذا هو اللنج كانسر. بهاي الطريقة بيعمل كف. نرجع للرسمة هون. شو نشوف؟ اوكي. حكينا عن الانفلاميشن، حكينا عن اللنج كانسر. طب مكتوب طلعوا باللنج كانسر نيمونيا that fails to clear in 4 to 6 week. واي بصير عندي انا نيمونيا وما بتروح بسرعه؟ لانه ارسم لكم رسمه بسرعه. لما يصير عندي تيومر، هي برونكيول مثلا، طلع لي تيومر هون، رح يعمل لي اوبستراكشن، فالسبيوتم اللي معاه بكتيريا ما رح يطلع بالسيلري ميكانيزم، فالبكتيريا رح تضلها هون معششه، فالبكتيريا رح تطول، فعشان هيك الانفلاميشن والنيمونيا رح تطول وما حتروح بسرعه، فعشان هيك نيمونيا fails to go away in 4 to 6 week. طيب الشغله الثالثه راينتس اند بوست نيزل دريب. واحد يعني مرشح بكل بساطه وبضل يعطس وبحس انفه مسكر، بس بيعمل لي كف. هاو ذس كود كوز كف؟ بكل بساطه انه الرشح اللي بيطلعه بيعمل ستيميوليشن للكف ريسبتور بس. طيب esophageal reflux very important. third most common cause of chronic cough is esophageal reflux disease. بيكون معاه هارت بين وبيجرجيتيشن، لانه الاسيد، ايش هو الاسوفيجال ريفلكس؟ الاسيد اللي بالستومك بيروح للاسوفيجاس، ولما يروح على الاسوفيجاس بيعمل لي هارت بيرن، لانه الاسوفيجاس غير مهيئ انه يتحمل الاسيد. وكمان الاسيد لما يروح على الاسوفيجاس بيعمل لي ستيميوليشن اوف ذا فيجاس نيرف، والفيجاس نيرف بيعمل لي برونكو كونستريكشن وستيميوليشن اوف ذا كف ريسبتور. فيعني هاو اسوفيجال ريفلكس كود كوز كف؟ بانه الاسيد الموجود بالستومك بيرجع على الاسوفيجاس بيعمل لي ستيميوليشن الفيجل نيرف، والفيجل نيرف بصير فيه ستيميوليشن كامل، بصير فيه برونكو كونستريكشن وستيميوليشن اوف ذا كف ريسبتور. هاي مهمه جدا. دراج افكت انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور. هاو انجيوتنسين كونفرتنج انزيم كود كوز كف. هاي بتيجي باليو اس ام ال ستيب 1، مهمه جدا. تعالوا اوريكم الصوره. ايوه طلعوا. الاس انهبيتور هذول ادويه يستخدموا لعلاج الضغط. تمام. بيحولوا لي ال AT1، بيمنعوا تحويل ال AT1 ل AT2. ممتاز. وال AT2 هو اللي بيعمل لي فازو كونستريكشن، وهو بيزيد لي الضغط. فانا كيف بقلل الضغط؟ اني بمنع تحويل ال AT1 الى AT2. ولكن الاس لهم وظيفه ثانيه، الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم الوظيفه ثانيه انه بيحول لي البريديكاينين، تمام، الى inactive metabolite. تمام. فانا لما اعمل inhibition of the S inhibitor ما حيتحول لي البريديكاينين الى inactive metabolite، وراح يتراكم لي البريديكاينين، ولما يتراكم لي البريديكاينين راح يعمل لي stimulation of the C irritant fibers، وراح يصير في دراي كف. يعني باختصار الاس انهبيتور بيمنع تحويل البريديكاينين ل inactive metabolite، بيزيد البريديكاينين، والبريديكاينين بيعمل كف. طيب معلومه هيك للكلينيكال، اذا واحد اجاك اخذ اس انهبيتور واجالك بعد اسبوعين بحكي لك انا معي كف، ايش تحكي له؟ تحكي له حول على لوسارتان، اربس اسمهم، انجيوتنسين ريسبتور بلوكر. طب واحد ممكن يحكي ليش ما اعطيه انجيوتنسين ريسبتور بلوكر من البدايه واريحه من الكف؟ لانه الاربس غاليين. انا ببلش بالرخيص، اذا في كف بحول على الغالي. انتوا الفكره؟ طيب الشغله الثالثه انترستيشال لانج ديزيز. بكون في عندي بيرسيستنت دراي كف، تمام، مع فاين انسبيراتوري كراكلز ات ذا بيز. انا شرحت لكم كيف الكراكل بتصير خرخشه ناتجه عن دخول الهواء، وانها بتفتح لي فايبرس تيشو. خرخشه وضربه الهواء مع الفايبرس تيشو زي كراكلز، انا هيك بحفظها. طيب والشغله الاخيره ايديوباثيك كف، not important actually. This is diagnosis of exclusion. خلصنا.